هي اسمها غريب شوية، هي كرات الشوكولاتة المشققة، وهنعرف الاسم ده جاي من ايه. يلا بينا نعرف المقادير وطريقة التحضير. معانا كوبايتين دقيق وعليهم رشة ملح، ومعانا بيضتين، معاهم كيسين فانيليا، كوباية سكر عادي، و3 معالق كاكاو، ومعلقة كبيرة بيكنج باودر، ونص كوباية زيت، ومعانا كوباية سكر بودرة دي اللي هنحط فيها الكرات لما نعملها. معانا بولة كبيرة كده. هنعمل ايه؟ هنحط الزيت اول حاجة، نص كوباية الزيت، وبعدين كوباية السكر. مش هنحتاج حاجة الا المضرب بس السلك. هنقلبهم مع بعض شوية. وبعدين هنحط البيضتين، ومعاهم الفانيليا، ونقلبهم لحد ما يدخلوا في بعض كده وتختفي البيض. وبعدين هنحط الكاكاو، هنحط البيكنج باودر على الدقيق وننخله. دلوقتي احنا نخلنا الدقيق مع البيكنج باودر، هنحطه شويه شويه على الخليط اللي عندنا ده، ونشوف السمك هيبقى عامل ازاي. هي طعمها جميل جدا وسهله، وتقدر تعملها في اي وقت وبسرعه، مكوناتها كلها موجوده عندنا. نستغنى بقى عن المضرب. وحطينا كميه الدقيق كلها، ده شكلها بعد ما عجناها وخلصنا كميه الدقيق. فبناخدها نعملها كور صغيره كده قد الليمونه كده اهو، ونحطها في السكر، ونغلفها كلها بالسكر البودرة كده. بعدين نطلعها نحطها في صينية ونرصها. ده شكلها بعد ما كورناها وحطيناها في السكر البودرة وطلعناها. دلوقتي هندخلها الفرن لمدة 10 دقايق او 15 دقيقة بالكتير، اكتر من كده هتنشف معانا، ونطلعها بعدها. وده شكلها بعد ما طلعت من الفرن، عشان كده بيسموها الاسم اللي انا قلته لكم، كرات الشوكولاته المشققه، عشان بتتشقق كده لما بتخش الفرن. هنستناها لما تبرد، ما نشيلهاش ابدا وهي سخنه لانها طريه، نستناها لما تبرد ننقلها. هو ده شكلها بعد ما طلعناها من الفرن. جربوها وهتعجبكم ان شاء الله، وطعمها حلو جدا، ومبتاخدش الا 10 دقايق تحضير و10 دقايق في الفرن، ودرجه الحراره 180. ونبقى حاطين ورق الزبده ومتاكدين ان ورق زبده كويس عشان ما تلزقش فيه. جربوها باذن الله هتعجبكم. وكده خلصت وصفتنا للنهارده، يا رب تعجبكم ويا رب. وعايزه اسمع رايكم فيها برضو واشوف تعليقاتكم، وبالف هنا وشفا. وشوفوا لما بنكسرها بتبقى جميله ازاي، حاجه ناعمه وجميله كده. يا ريت تجربوها وتقولوا لي رايكم ايه. بالف هنا وشفا، واشوفكم في وصفه جديده ان شاء الله. مع السلامه.